نجح هزيم الرعد وسانغ راكوساي في إقناع القرصان كوين وابنه كاوبو أن يتوقفا عن أعمال القرصنة، وبانضمام كوين وكاوبو وجيشهم الذي يبلغ تعداده 20,000 مقاتل، أصبح هزيم الرعد يملك قوة كبيرة، وهذا ما أوقع جادر وإخوته في إرباك شديد. لا يمكننا أن ندعه يتصرف كما يحلو له. إنه يضم إليه المقاتلين ويقوي جيشه، وهكذا سيشكل علينا خطرا قد لا نستطيع رده. معك حق يا أخي، أنا واثق بأنه يعد نفسه حتى يهاجم بوت ذات يوم. إذن علينا أن نتخلص منه بأسرع ما يمكن لنتصرف قبل أن يستفحل أمره. ولكن يا أخي لا تنسى أن القائدة روجينا تقف خلف هزيم وتدعمه. القائدة روجينا إنها مزعجة. لا تقلق كثيرا، سوف أتصرف معهما. دع الأمر لي. أتراه؟ أجل أراه. جيد، إنه يقترب. هيا انتباه، حددوا المسافة والسمت. نار! إصابة موفقة. عمل جيد جدا. هذا النجاح يسعدني كثيرا يا سيدي، فهو يعني أنني لم أخطئ في مدحهم لك. نعم رماح. نجحوا في تدمير السفينة بضربة واحدة. هذا العمل عمل متميز، إنهم مقاتلون ماهرون. إذن أحسن معاملتهم يا رماح. لقد طفح الكيل وعلينا ألا نسكت عن هذا التصرف. هزيم الرعد يتجاوز حدوده، فيدعم أسطوله بقوات جديدة من دون أن يأخذ إذنا من العاصمة أو يخبرنا بذلك الأمر على الأقل. هذا التصرف سيشجع القادة الآخرين على عصياننا. أعتقد أن علينا تجريده من انتظر قليلا يا جازان، الأمر ليس كما تتصور. هزيم لم يتجاوزنا، لقد اتصل بي وأخبرني بأنه سيضم قوات جديدة إلى جيشه. كاذبة! تدافعين عنه لأنه كان تابعك، لهذا السبب يجب أن تعدمي بمعروفة. تدعونني بالكاذبة وتطلب إعدامي يا جازان؟ من أعطاك الحق حتى تحكم علي؟ هذا يكفي. جازان، أنا من عين روجينا قائدة عامة ونائبا لي، وإهانتها إهانة لي شخصيا. لا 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 لا، لم أقصد ذلك. اصمت، لا أريد أن أسمع شيئا. هيا اخرج من مجلسي حالا. هيا تحرك. حاضر. هذا لا يحتمل. تسيطر على جادر وتتحكم في تصرفاته. اسمع يا أخي، سنقتله في السر. وروجينا سنقتلها معه. لقد اقترحت أن يرقى هزيم إلى رتبة حاكم عام. حاكم عام؟ أجل يا أخي، هذا ما قرره جادر. ستحمل روجينا قرار الترقية وأنا سأكون نائبا لها، ولكنني سأجعل يوم الاحتفال بالترقية آخر يوم في حياة القائدة روجينا وتابعها هزيم. فهمت. ستقتلهما في زحمة الاحتفال دون أن يشعر أحد. أجل يا جازان، ليس لدي خيار آخر. إنه حل رائع، ولكنه سيغضب جادر. سنثبت له أن تصرفنا كان لصالحه. ماذا؟ تريدون منحي رتبة حاكم عام؟ نعم، جايا اقترح ترقيتك وجادر وافق على ذلك. لا يسرني قبول هذه الترقية منهما. لا داعي لمثل هذا التذمر يا هزيم. اقبل تلك الترقية لأنها ستمنحك مزايا جديدة أخرى يا بطل. ولكنني لست في حاجة إلى ذلك. يكفي يا هزيم، ابدأ الاستعداد لإقامة حفلة كبيرة بهذه المناسبة. هذا أيضا أمر من القائد جايان. يريد أن يشعرني بفضله علي. يا له من خبيث. بني، عليك أن تكون أكثر هدوءا وأقل نزقا، فقريبا ستصبح حاكما عاما. هذا أسلوبي ولا أريد أن أغيره. على كل حال أنا سعيد جدا لأنك ستأتين إلى ناكيرو.
وأنا سعيدة يا بني لأنني سأراك بعد هذا الانقطاع. إلى اللقاء. كلهم يحملون الهدايا إلى هزيم بمناسبة ترقيته. هذا صحيح يا لانلان، من الواضح أنهم يحبونه كثيرا. أخبرني يا تاسكي، ما هي الرتبة الجديدة التي سيترقى إليها هزيم؟ حسنا، إنها رتبة حاكم عام، وهي رتبة عالية جدا. وأنت متى ستصبح حاكما عاما؟ من؟ أنا؟ ما هذا السؤال المحرج؟ لقد تعبت من استقبال المهنئين وتسلم هداياهم، لكن لا يزال هناك العشرات في الخارج. ولكن هذا كثير جدا، ما رأيك أن تقابلهم نيابة عني؟ المواطنون سعداء جدا بترقيتك، كما لو أن هذه الترقية لهم يا سيد الحاكم العام. أنت تعلم يا رماح أن هذه الترقية لا تهمني أبدا، لكنها تهم الناس الذين جاءوا لتهنئتك. عليك استقبالهم جميعا. مرحبا أيها الحاكم العام. نعتذر عن استقبال المزيد من المهنئين. لحظة، إنها الآنسة سيمون يا رجل. جئت حتى أقدم تهاني للحاكم العام. شكرا. هذه هدية الآنسة سيموني لك، اختارتها بنفسها. إنها هدية متواضعة سيدي الحاكم العام. شكرا جزيلا لك. مرحبا هزيم، هذه أنا. لماذا يبدو الفزع على وجهك؟ هل أزعجك مجيئي؟ على كل حال جئت أقدم لك تهاني بمناسبة ترقيتك. أنت تستحق هذه الترقية لأنك شجاع وقوي وجريء أيضا، لكن يجب ألا يشترك جادر بالترقية. عليك أن تنتقم لي وتعيدني إلى بوكي. اطمئني، لن أنسى ذلك. إذن أنت تستحق هذه الورود. تفضل. حسنا، ما رأيك في ورودي؟ أليست جميلة؟ لقد اخترتها بنفسي من أجلك. شكرا جزيلا لك. يا للورود المسكينة، لماذا رميتها أرضا؟ ما رأيك أن تخرسي؟ إن الشخص الذي يعامل الورود بهذه القسوة لا يحق له أن يقدمها هدية للآخرين، أليس كذلك لانلان؟ هذا صحيح. تجرأي على تكرار ذلك. لا داعي، فقد سمعتني. اهدأ أيتها الأنستان، يجب أن لا يحدث شجار في مجلس الحاكم العام. شاهين، أخبرني، هل تدبرت الأمور؟ لا تقلق أبدا يا سيدي، فاحتفال الترقية سيجري كما تحب. يمكنك الآن أن تذهب وتستريح قليلا. كنت مرتبكا جدا، فأنا ليس لدي خبرة في إقامة الاحتفالات. إلى اللقاء. سيد شاهين، هل تعني أنك تدبرت أمر الاحتفال ووليمة الطعام الكبيرة التي سيدعى إليها الضيوف والمحتفلون؟ نعم، صارت تدابير الاحتفال كله معدة الآن. وكيف فعلت ذلك؟ تكاليف الطعام تبرع بها والدي، وتبرعت تلك الفتيات للقيام بطهو الطعام وتوزيعه على الموائد. مستعدات لتقديم الخدمة. سيد شاهين، سأنضم إليهن. لا. لماذا ترفض تبرعي بهذه القسوة؟ آسف، لكن ذلك لمصلحتك، فالحفل لن يكون حفلا عاديا. ما الذي تقصده؟ أرجو أن تعذريني، فلا أستطيع أن أخبرك بأكثر من ذلك. رماح، سانغرا كوساي، اتبعاني، فلدينا أعمال كثيرة. وأنتن أيتها الفتيات اتبعنني حتى أوزع على كل واحدة منكن مهمتها. سنفعل يا سيد شاهين. قال لنا اتبعاني؟ نعم. في تلك الأثناء كان القائدان جايان وروجينا في طريقهما إلى ناكيرو. هزيم، روجينا، أنتما لا تعرفان المصير الذي ينتظركما. أشتم رائحة مؤامرة. باسم إمبراطورية جوجو وحاكمها جادر،
أمنح القائدة هزيم الرعد رتبة حاكم عام بوصف القائدة العامة لقوات جوجو روجينا. تفضل أيها القائد جايان. أقدم لك الختم الرسمي للحاكم العام. انتهت مراسم الترقية. سوف نلتقي جميعا في الاحتفال المسائي المقام على شرف هذه المناسبة. يا للرعاع. أنا سعيد جدا برؤيتك. أنت نشيط كعادتك، لم تتغير أبدا يا هزيم. نعم. أتعرفين يا سيدتي، لن أصبح أبدا تابعا لجادر، ولست ممتنا له على هذه الترقية. سيسمعك. هذا لا يهمني. هناك شخص أحب أن تعرفيه. تعال يا شاهين. تحت أمرك. سوف أقدمه إليك، مستشار الحربي السيد شاهين. تسرني معرفتك. أنا روجينا، سمعت بمهارتك في التخطيط الحربي. شكرا يا سيدتي، لكن مهارتي لا تقارن أبدا بمهارة القائد جايان في التخطيط. يعجبني تواضعك، لكنك مخطط بارع، وقد سمعت الكثير عن أفعالك. دعنا نمضي هذه الليلة بطولها في التحدث معا. أنا متشوق إلى ذلك. وأنا كذلك. أراك مساء. بكل سرور. شولين، الإشارة هي أن أسقط فنجان الشاي من يدي. عندها تقتل هزيم وروجينا معا. حاضر. أريدك أن تكون مطمئنا يا سيدي، فرجالي ماهرون جدا، لا يمكن أن يخفقوا أبدا في هذه المهمة السهلة. المهمة ليست سهلة أبدا، كونوا حذرين. حاضر. ما الذي يحدث؟ يبدو أن الأمر انتهى. ربما كان عطلا بسيطا، لا بأس. إلى أين يا سيدي؟ إلى دورة المياه. قل لي ماذا حدث؟ لماذا لم تقتلوهما؟ أنا آسف جدا يا سيدي، ولكن جميع الرجال الذين خبأتهم قد قتلوا. أيها الأحمق. سيدي الحاكم العام هزيم الرعد، أهنئك على الترقية التي حصلت عليها. لقد تأخرت عن موعد الحفلة، لذا أريد أن أقدم لك رقصة السيف هدية مني بهذه المناسبة الرائعة. حسنا. سأبدأ، ولكن أريد شخصا حتى يكون خصمي في هذه الرقصة. القائد جايان، سمعت أنك بارع جدا في استخدام السيف، فهل تسمح يا سيدي أن تكون خصمي؟ بكل سرور. شكرا جزيلا لك. عندما يخرج هزيم اهجموا عليه واقتلوه حالا. أتعرفان أكثر رجال أكرههم هم القتلة المأجورون؟ لننهي الأمر بسرعة ونرجع إلى الاحتفال، وإلا فاتنا الطعام. هيا. هناك بقايا دماء على سيفه، إذن هو من قتل رجالي. ربما يريد أن يقتلني أنا أيضا. تبدو الرقصة ممتعة جدا، هل أستطيع الانضمام إليكما؟ ما رأيك؟ طبعا.
الأمر؟ هل أزعجك انضمامي إليكما؟ أبدا أبدا يا سيدتي، ولكنني تعبت وأريد أن أعتذر عن متابعة الرقصة. حسنا، لنعود إلى أماكننا. أنقذته يا روجينا. سيدتي، ما رأيك أن نتابع رقصة السيف معا؟ في مرة أخرى. أيها الحاكم، سأخرج إلى الحديقة لأستنشق الهواء النقي، وإذا لم يكن لديك مانع أتمنى أن ترافقني في هذه الجولة القصيرة. حسنا، لما لا؟ هيا. الجو جميل جدا هذا المساء. هل ترى هذا حقا؟ ترى ماذا يفعلون؟ إنها فرصة مناسبة. أيها القائد، ما بك؟ لا شيء. ما رأيك أن نتابع جولتنا؟ إنها حديقة جميلة جدا، لم أرى حديقة مثلها من قبل. سيدي، لماذا توقفت؟ لا شيء، ولكنني أشعر بالبرد. هيا بنا لنذهب من هذا المكان البارد. حقا؟ لا أرى أن الجو بارد. بلى، أسرع أرجوك، المكان بارد. ما الذي أضحكك؟ لا شيء، ولكنني رجل سعيد دائما. لنعد إلى الحفلة سيد القائد، وإلا فإن الجميع سوف يقلقون علينا. حسنا. الأوغاد إنهم يسخرون مني، ولكنهم سيندمون على ذلك. لماذا تغادر بهذه السرعة يا سيد جايان؟ هذا مؤسف حقا. كنت أود لو أتحدث إليك وقتا أطول من ذلك يا سيدي. وأنا أيضا، ولكن لا بأس، سنتحدث في المرات القادمة. سيكون ذلك شرفا لي يا سيدي. رافقتك السلامة. شكرا يا سيد شاهين، لن أنساك أبدا. سترون، سأدمر ناكيرو بمن فيها. ما هذا؟ أين ذهبت سفن أسطولنا كلها؟ هناك أسطول مجهول يتقدم نحونا بأقصى سرعة. ماذا؟ من أنت؟ أنا جايان قائد أسطول جوجو. من أنت ولماذا تهاجمني؟ المعذرة أيها القائد، أنا أدعى كوين وأقود أحد أساطيل كوكب ناكيرو. وجدنا أسطولا مجهولا ولم نعرف أنه تابع لك، فأسقطنا جميع سفنه. ماذا تقول؟ لدي أوامر بإسقاط أي سفينة في مجالي، أرجو أن تغادر بسرعة. سأنتقم منهم. إنني أشعر بارتياح شديد بعد أن جئت إلى هنا. لما؟ لأنني علمت أن حولك أشخاصا مخلصين ولطفاء جدا. أجل، لقد اخترتهم بعناية شديدة، وهم جميعا أصدقاء رائعون. لكن ما بك؟ لا شيء، إنني سعيدة لأنك نضجت هكذا. نعم سعيدة. أشعر أنك تخفين شيئا عني. لا شيء يا هزيم. حسنا، هذا يكفي. يمكنني الذهاب وحدي. روجينا. أخفق القائد جايان في قتل هزيم الرعد وروجينا بفضل شاهين والأصدقاء، لكن قرار روجينا السري كان يقود هزيم الرعد إلى مصير قاس جدا.